اليوم الاربعاء وغادي نمشي للسوق ديال الاربعاء ديال فقيه بن صالح، وباش نخرجكم من الاجواء ديال الخدمة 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 ديما غادي نديكم اليوم ديروا دوره معايا في التشاطاره. كيف عارفين فقيه بن صالح معروفة برحبه الطاليان، هذاك الشيء علاش غنمشيو نديروا دوره. المهم 6 ديال الصباح هادي غادي نتحركوا ونتوكلوا على الله باش نخدموا الخدمة ديالنا وفي نفس الوقت نديروا دوره. وصلنا حطيت في البلاصة ديالي، مشينا شربنا الماء مع داك السيد اللي كيفرق الماء والخبز فابور، الله يجازيه بخير. الصيف هذا يعني ان الجالية المغربية كاملة كاينه هنايا، يعني اننا ما غاديش نرحب الطاليان وانما غادي للطاليان، لاننا حنا في فقيه بن صالح. فقيه بن صالح الخوت هي اكثر بلاصة معروفة بالناس اللي كيمشيو للطاليان، وبالتالي غادي تلقى اي بياسه تخيلتي تلقاها غادي تلقاها هنا. المهم بدينا باول حاجة هي التخوتينات هذه. هاد التخوتينات اخوتي قال لك ما عندهاش ال batterie وما عندهاش حتى ال chargeur، وتيقول فيها 600 درهم، يعني كتبان نقية. ال batterie ديالها راك فيها، ولكن قال لك ال batterie ميت، donc خاصها batterie، وال chargeur ما كاينش عندها، donc خاصك تركب ليها batterie وحتى ال chargeur. المهم ما بانش ليا فيها. بحال هاد القضية الاخوان كتلقاوها بزاف، كتلقاوها السلعة كامل مجموعة. هذا كيتسمى bon، وهاد الناس اللي واقفين راه كيحاولوا يشريوها هكا جملة، يعني هاد السيد بحال جابو حاطو وما باغيش يبيعوها هكا pièce détail، بغى يبيعوا جملة. هاد الفراش.